حرفيا الاسئلة عندي كلها هيك. عندي كمان اليوم كله موضوع حفلة في عيد ميلاد اليوم؟ انا ما كنت انا ما اعرف. كنت اعرف كمان، كثر ما كتبوا لي عرفت هن منكم عرفت والله. منكم. يعني بصراحة لو عازميننا اكيد رح نكون موجودين، بس ما حدا قالنا، ما حدا حكانا، ما حدا خبرنا. انتم بتعرفوا نحن ما بنقصر، بنروح على كل حفلاتهم، على كل عيد ميلاداتهم، وبناخذ لهم هدايا. اكيد، هذا شيء وبنعمل أكيد. واجب واكثر، لاني هن من عيلتنا. فاليوم ما بعرف اللي صار، شو اللي صار، مين صار. ف guys لا تسالوني الي هالسؤال please، لانه حرفيا رسايلي كلها هيك، فمو وإلي إلي كمان. هالسؤال، مو الي. ومو الي كمان. ومو لسيامان. لمين لك؟ للصاحب العيد ميلاد. جماعة أنا بس طلعت أوضح لمتابعينا، لأني حرفيا الرسائل الموجودة عندي وعن شات كلها عن موضوع حفلة العيد ميلاد، ليش نحن ما موجودين بحفلة العيد ميلاد. فحسيت من طريقة رسائلهم إنه العالم عم تلومنا، فمشان هيك طلعت أوضح وحكيت إنه لو أنا كنت معزوم كنت أكيد تواجدت هنيك وانبسطنا بسيدرا واحتفلنا فيها، لأن نحن بنحب سيدرا كتير، وكنا عملنا لها علينا. وبخصوص انه اجوا على حفلة عيد ميلاد شهد، اكيد نحن عزمناهم حتى اجوا على حفلة عيد ميلاد شهد. يعني لو منا عازمينهم كيف رح يعرفوا مكان العيد ميلاد وتوقيت العيد ميلاد؟ فبس هي القصة يا جماعة، فقط لا غير.